السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايب قلب قناة هنمود، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا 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 جدا. اتأخرت عليكم أنا عارفة، سامحوني. من غير كلام كتير هنخش على 3 وصفات للبيتزا هيقدمها معاكم الشيف ميمو بكل تكاتها إن شاء الله هتشوفوها مع بعض. يلا بينا ندخل على طول على وصفاتنا، تابعوني. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط طاسة على النار تسخن ونحط فيها شعرة زيت، ونقطع الكوسة والبتنجان بالطول زي ما احنا شايفين، ونرش عليها شعرة ملح، ونحط الفلفل الرومي. طبعا عندنا شورتس بتبين ازاي نشوي الخضار سواء للبيتزا او لاي اكل احنا بنحب فيه الخضار المشوي او ناكله كده. هنسيبه يتشوي كويس، يبقى شعرة زيت وشعرة ملح. هنا بقى عندنا ميه مغليه هنحط فيها السجق بتاعنا، ان هنعمل 3 انواع بيتزا، ونحط فيها قطعه بصله زي ما احنا شايفين 5 دقايق، ونصفيها ونقطعها ونشوحها مع بصل السجق يعني. هنشوحها مع بصل وبعدين نقطع عليها طماطمايه، وبعدين نكون مقطعين فلفل الوان هنضيفه ليها دلوقتي ياخدوا كده وش مع بعض. وخلاص على كده جهزنا حشوة بيتزا من البيتزات، والخضار المشوي البيتزا التانية. هنا بقى معانا التجهيزات اللي احنا عملناها او الحشوات الخاصة بالبيتزا اللي هنعملها معاكم النهاردة. ده السجق بالفلفل الالوان بالطماطم زي ما شفنا على النار دلوقتي. ده الكوسة المشوية والباذنجان المشوي، هنحط عليه هو والفلفل الرومي اللي هنشوفه، بس هنقول حاجة حاجة. هنحط عليه ملح، شعرة زيت، فصين توم متقطعين، وورق ريحان. ده الفلفل الرومي بعد ما يتشوي هنقشره ونقطعه قطع كده زي ما احنا شايفين، ونحط عليه برضو ملح، شعرة زيت، توم متقطع، وورق ريحان. دي الصلصة هنحط عليها زيت، شعرة ملح، وورق ريحان. خلاص يا جماعة ولا تهتوا مني؟ يبقى الفلفل الالوان يتقشر ويتقطع، وتحط عليه توم متقطع وملح وشعرة زيت وورق ريحان. الكوسة والبتنجان اللي انتوا شايفينهم دول اللي اتشووا برضو هنحط عليهم توم متقطع وملح وشعرة زيت وورق ريحان. اما الصلصة اللي شفناها من شوية صلصة عادية هنحط عليها ورق ريحان اهي وشعرة زيت وملح. يلا بينا بقى نخش هنشوف وصفاتنا. 3 انواع بيتزا مختلفين طبعا. الصلصه دي هنحطها على 3 انواع بيتزا من تحت، يعني البيزك بتاع البيتزا، وبعدين نحط عليه الحشوات بتاعتنا. يلا بينا مع شيف ميمي، يلا بينا. هنا معانا يعني 3 عجائن للبيتزا كانوا جاهزين معانا، معلش لضيق الوقت فهنقولها لكم بعدين ان ازاي بنعمل العجينه اللي هو الشيف بيفردها دلوقتي. هو يبقى معاكم دلوقتي صوت وصوره وهو بس بيفردها دلوقتي، هيعملها معاكم بالحشوات. اسمعوا كويس جدا، هيقول شويه حاجات مهمه للبيتزا، وفيديو تاني ان شاء الله هنقول لكم العجينه ازاي احنا عملناها، نظرا ان الفيديو طويل جدا جدا. يلا بينا مع الشيف. هنا العجينة اهي، هتبقى تقول لهم مقاديرها ان شاء الله باذن الله مره تانية ان شاء الله. بتحط بقى ايه دقيق على الرخامه وتفردها دقيق عشان ما تلزقش. ايوه، ونفضل نزق فيها بالراحة اهو ونمسكها اهو، نعملها عشان نعملها الحرف بتاعها. تمام. نمشي بيها بالراحة اهو تمام. عشان اللي عاوز يعملها بالراحة. نمسك العجينة اهو، ايوه، ونحددها بالبطن الايد. ببطن الايد اللي هي كابشة من هنا اهي. ايوه، هنحط ايدينا على الحرف بتاعها. ايوه، والصابع هنا تمام، عشان يعمل البورد اللي هو الزيت الحرف ده. اللي احنا فعلا بناكله في البيتزا.
ايوه بيبقى واضح في عشان لما البيتزا. نيجي نحط الطماطم والموتزاريلا والحاجه الحشو بتاعها ما تسيحش، ما يبقى تمام. البرد ده يعلى الحرف الحرف البوردو ده يعلى يحوش الحشو ان هو ويحوش يقع. الحشو. تمام. فهو احنا بالليل مم. بالراحه. لا جميله، تسلم ايدك. وطبعا اللي ما بيعرفش يفرد او كده بخشبايه على طول. يعني ممكن نستعيد باللي انت بتعمله ده بخشبه. خشبة بس اللي هي احسن بالايد. احسن بالايد. الخشبه اللي بتوقف النمو بتاعها شويه. تمام. اوكي. فالايد اخف. بعدين بايدينا على طول بنعرف. تمام. وندوس تملي في النص. اوكي. وطبعا اللي هيعملها اول مره بخشبه يفردها تبقى برضه سهل عليه كتير. تمام. والمحترف طبعا بعد كده ياخدها بحرف ايده. تمام. واللي عاوز بقى يعملها كده يعملها كده يعملها كده يلفها كده. لا بلاش كده وكده عشان عشان بتعقدنا انا شخصيا. انا اللي معلمه اللفه دي يا جماعه. برافو، احسنت، شاطر، اتعلمت بسرعه، برافو. ما شاء الله، بصوا اتفرد ازاي، بسم الله ما شاء الله. واحنا ماشيين برضه معاكم بالراحه عشان واحده واحده بتتعمل ازاي. اهم شيء هنا بنيجي بالبطن الايد من هنا بنحدد حرف الايد، حرف البيس اهو كده. ايوه بالراحه. تمام. الخطه دي عشان ترققها يعني. بس انا بتعلم معاكم، خلي بالكم يعني، انا بتعلم معاكم. والله ما ها مساعد الشيف ده تعبنا قوي. عاوز اغيره باربع تنفار. اجيب لك الحشو؟ لا حشو لسه. ممكن دي بقى. اوكي. هنظبطها هنا عشان يخليها مربعه زي الصينيه اللي هيعملها فيها. لكن لو حد عايزها مربعه من الاول يعملها يفردها مطولة، مفيش اي مشكلة. وده هو بيحدد لها البورد بتاعها، الحرف بتاعها. الحرف. وده المشوي الاثنين. وده اتفضلي يا شيف. والموتزاريلا في الطبق. موتزاريلا. اوكي. الموتزاريلا يا شيف. ماشي. فردت الصلصة الأول. ادي الصلصة حطيناها. تمام.
مربعات من الكوسة اهي المشوية. ودي هنا معلش يا تشيكو بتنجان تشيكو برضو مشوي. نوزع بقى الخضار. مش دي الكامبانيولا يا شيف؟ لا اسمها اورتولانا. لا خدعوني فقالوا انت كنت بتاكلها لي في ايطاليا او لا فردورة. لا فردورة. ستة إلى 5 دقايق. كوكو. وادي اهي. دي أول بيتزا. اهي. تمام. وادي البرد بتاعه. اوكي. انا معانا اهو. ادي العجينة اهو. بالراحة برضو معاه. ادينا ننزل بايدينا معاه. ودي العجينة التانية برضو بنمشي بيها شوية. ونسيبها ترتاح نركنها. اخد التانية. ممكن نمسكها اهو على الحر بالراحة. قد الحرب نحدد الحرب بتاع بالصباعين اهو من فوق. بصل اهي ونحطها فيها. وندخلها الفرن. ممكن نحط عليها موتزاريلا تاني بعد ما تطلع شوية. دي بقى البيتزاية التالتة والأخيرة معاكم اهو. يعني هنعملها 4 جبن. هنا موتزاريلا. جبنة شيدر. جبنة رومي.
جرجنزولا اللي هي جبنة ركفور، وحسب الجبن الموجود عندكم. اهي دي بقى بيتزا البيتزا اللي بالخضار، خلاص خلصت اهي وطلعناها من الفرن اهي. بيتزا بالخضار المشوي. خلصت اهي. ادي بيتزا كواترو فورماجي اللي هي باربع انواع جبن بعد ما خلصت. وهنا معانا بالسجق، بيتزا بالسجق والفلفل الوان اهي خلصت. ودي بيتزا بالخضار المشوي. ودي هنا بيتزا باربع فردورة كلها فردورة او على اورتولانة يعني بالخضار المشوي. بعد ما طلعت اهي واستوت طبعا بنحط الخضار تحت ونغطيه بالموتزاريلا عشان ما يتحرقش، ياخد اللون الحلو والطعم الحلو. وهنا برضو مع السجق والفلفل الالوان. ودي هنا الاربع جبن اهي اللي هي كواترو فورماجي. وهنا بالسجق والفلفل الالوان. وهنا حاجه فاوله بون ابيتيتو. وهنا الاورتولانا او الفردوره. بس تسلم ايدك يا شيف. بون ابيتيتو. بون أبيتيتو. اكله شهيه.